CAB نتاعنا ما نربحوها نربحوها. الماتش اليوم ماتش عادي اللي نحن نتاع championnat، لعبنا على امكانياتنا. بصراحة رتحنا بعض الجوارات، عندنا match très important زاد نهار الاحد مع الاولمبي الباجي و direct، يعني في 10 ايام الناس الكل تعرف اللي احنا نلعبوا quatre matchs، حاشتنا بوانات. ان شاء الله نكملوا l'aller في مرتبه مشرفة نادي بنزرت ان شاء الله. مش absent bon، تلعب مع الترجي في رادس زاد morceau كبير كما نقولوا. هذاك الامكانيات اللي عندنا. انا قلت لك رتحنا، عندنا جوارات غايبه، عندنا امين علاله، عندنا مرحبا بجمهور الرياضي الكل. شيء اسف، شيء يضحك، مرة تضحك مرة تقعد ماكش فاهم حتى شيء. بطولة دانون، بطولة تضارب مصالح، بطولة المهازل. ما نعرفش ماني ما واحد ماهوش ساكت، والله ما نسكت، والله والله البطولة نتاع تضارب مصالح مانيش نسكتوا عليها. معناها هذه بيلانتي وشكون يزفروا. والله تصريح غريب جدا من زياد العروسي، كان مهاجم طيارة في بنزرت. هاو علاش تصريح ماتشوات CAB والترجي ماتشوات شيخه وجو معناتها، وحتى الترجي تبدا قوية وال CAB تلعب على الطيح، نجموا نخطفوا ك nul، contre-attaque كذا، حتى كان الترجي اقوى برشا. وفي معناتها الترجي في اغلب الحالات تقوى برشا خاطر الجمعية الاولى في تونس معناتها بالنتائج. اما معناتها اليوم شفنا ال CAB جايين يحوسوا بصراحه، حتى تماركا البونتو ما حسوش، قعدوا التالي، ما جاتهم حتى فرصه. باش ما نكذبش معناتها علاش قلت الترجي.